السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم tarte glace ديال fraise. المهم عندي هنايا نص يترو ديال هولالا، عندي هنايا زلافه ديال فريسة طحنتها وصفيتها وعملتها في فريغو تدمجت على الشكل هذا. عندي هنايا زليفه صغيرة ديال نستلي، جوج دانون ديال vanille، وجوج ديال بواطات ديال نكهة ال fraise. نبداو بسم الله على بركة الله. بالنسبة لهولالا خصها تكون باردة بزاف، تكون باردة مزيان حتى كتعمل ديك الفتيوتات ديال الثلج باش كتطلع دغيا. نضيفو دانون، حتى دانون خصو يكون بارد مزيان. تبقى تضيف المكونات شوية شوية، تضيف المكونات وتخلط. بالنسبة لهاد نستلي انا عدلته لراسي، يمكن لك تعدو بيدك. ساعة البنات نحط لكم فيديو ديالي ان شاء الله يا ربي. نضيفوا البنات النكهة ديال الفراوله فريسة، بالنسبة للبنات انا عملت نكهة وحده، واحد الطويصه ديال النكهة على حساب عملت فريسة. وبالنسبة للسكر، كل واحد يعمل الحلاوة اللي بغا. انا نجيب ال moule ديالي دابا فاش غنعملو. انا البنات ال moule ديالي عندي عملتلو فيه بلاستيكه، وغنكب دابا la glace ديالي فيه. انا البنات عوضته في ال moule وغطيته ببلاستيك غذائي، ودابا غنعملو في فريغو فحال اللي عملت la glace اخر اللي حضرته معكم مرة اخرى. انا البنات رجعت لكم دابا هاد الكمية اللي شاطت لي غنعملها في هاد ال moule هذا، غنعمرها هنايا العوام. عمر الكريمة ديالك في la poche باش تسهل عليك. ضرب عليه هيدا باش يتعمروا هاد الفراغات هادو. انا نعمرهم كاملين البنات ونرجع لكم. انا رجعت لكم البنات، انا عمرت المول ديالي كامل. دابا نعملو له الغلاقات ديالو. ندخلوه المجمد يبرد. السلام عليكم البنات، انا رجعت لكم بعد ما جمد لي la glace ديالي. ها الشكل النهائي ديالو، انا زوقته بهذا الشكل هذا، وكل واحد كيبقى الاختيار ديالو في الزواق، كل واحد كيزوق كيف ما بغى. كنتمنى تعجبكم الوصفة وما تنسونيش يا اخوتي ب like وبالاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.